أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست خطواتي. عنوان حلقتنا النهاردة الست القادرة. إزاي تكوني قادرة ومفترية بجد؟ في الزمن ده الست عليها لود رهيب، عليها ضغوطات من الشارع، من شغلها، من المجتمع، من جوزها، من عيالها، من أهلها، من صحابها. بجد الست مضغوطة جدا. عشان تقدر تعيش وتكمل حياتها هي محتاجة تبقى قادرة، محتاجة قادرة لنفسها. النهاردة في حلقتنا هنتكلم ازاي تكوني ست قادرة. تعالوا الأول أحكي لكم تجربة. واحدة صاحبتنا إنسانة جميلة جدا، قلبها بيقدم حب لكل اللي حواليها، ممكن تيجي على نفسها لدرجة الموت، بس المهم تراضي كل اللي حواليها، تراضي جوزها وتراضي أهلها، عيالها، صحابها، شغلها. في يوم من الأيام صاحبتنا تعبت جسديا، انهارت، ما بقتش قادرة تقف على رجليها. لكن الصدمة مش الوقعة، الصدمة إن هي ما لقيتش حد يقف جنبها. أيوة، لا أهلها ولا أصحابها ولا عيالها ولا جوزها. كل واحد كان بيتحجج بإنه عنده ظروف، إنه مش فاضي، وإن هو هيبعتلك بوكي ورد، شوكولاتة. حتى جوزها، يلا بقى قومي، البيت من غيرك وحش، وبيجيب أكل من برّه، وجاب واحدة تنضّف البيت، والعيال كانوا عايشين حياتهم عادي، وصاحبتنا لقت نفسها لوحدها، مش بس لوحدها وعاجزة وتعبانة، كوباية المَيّة ما كانش حد بيدّيها لها. الست دي خلّتني أقعد أفكّر مع نفسي وأقول إن إحنا نكون قادرين، لازم نكون قادرين يوم ما نُقع نشيل نفسنا. فمن هنا قعدت أدوّر على إزاي الست تكون قادرة، بس قعدت أدوّر في شخصيات حواليّا. هي مين الست القادرة؟ مين الست الجدعة؟ مش الجدعة اللي هي بتضحّي وتيجي على نفسها، طلعت إن الجدعة هي اللي بتهتم بنفسها. لإن الست دي صاحبتنا اللي وقعت لو كانت اهتمت بنفسها ما كانتش وقعت. يبقى الجدعة هي اللي تهتم بنفسها عشان تقدر تدّي اللي حواليها، وفي نفس الوقت ما تُقعش. طب إزاي أكون ست قادرة؟ أول حاجة إن أنا يبقى عندي أولوياتي. الأولويات تكون متوازنة، بمعنى أقدر أدّي، بس أدّي على قدّي، أدّي على قدّي، بمعنى إن أنا أدّي بحيث ما يجيش على صحّتي ولا صحّتي النفسية ولا صحّتي الجسدية. يعني تيجي واحدة بتشتغل طول النهار، ترجع تعمل الأكل، تذاكر لعيالها، تنزل بيهم الأنشطة، ترجع تنضّف البيت وتعمل أكل لبُكرة، وهكذا. ويوم الأجازة تبقى بتلِف في دوّامة حوالين نفسها. الست دي هتُقع، هي بتدّي، بتدّي، بس مش حاطة صحتها الجسدية وصحتها النفسية أولوية، فهنا بتتهلك. أُمّال أعمل إيه، إزاي؟ أوزن ما بين صحتي الجسدية والعطاء. آجي أقول لأ، أنا النهارده مش هاقدر أعمل كذا، ممكن حد تاني يعمل، الأب يعمل، معلش أنتم اعتمدوا على نفسيكم، أنتم تعملوا. لكن نقطة إن أنا أبقى مشيّلة أو شايلة كل حاجة ومش مشيّلة حد معايا، ده بيهلكني جسديًا وبيخلّيني مش قادرة أوازن. يبقى أنا هادّي على قدّي، هاقول صحتي مش هاقدر أعمل، وأعترض وأقول لأ. أهتم بصحتي النفسية إن أنا آخد بريك، البريك بتاعي أهتم بيه بنفسي، أروح النادي، أشوف صحابي، آخد الme time بتاعي، أعمل أي حاجة تبسطني حتى لو هواية، لكن لازم يبقى عندي الme time. أهتم بصحتي الجسدية إن أنا أخلّي بالي من أكلي، رياضتي، من صحتي، لو تعبت أجري، أكشف، أطمن على نفسي، لكن مش أهمل نفسي لغاية ما أقع زي صاحبتنا. تاني نقطة، أكون باطوّر من نفسي وأبقى شغوفة بحاجة زي كده. في ناس تقول لك أنا نفسي أطوّر من نفسي، لكن مش بيعملوا أي حاجة.
لكن أنا لازم أكون شغوفة بالنقطة دي، يعني أنا شغوفة إن أنا أطوّر من نفسي. طب أعمل إيه؟ أتعلم مهارة جديدة، أقرا، أسعى ورا طموحي، المهم إن أنا ما أفضلش واقفة محلك سر. العالم كل يوم بيجري وبيتطور، أنا كمان لازم أتعلم مهارة جديدة، أقرا، لازم أبقى أكون مواكبة العصر ومواكبة الأفكار، عارفة كل حاجة جديدة بتحصل، أكون دايمًا نسخة أحسن مني. تالت نقطة آسفة، تالت نقطة أحط حدود واضحة في كل العلاقات اللي هم وقعوني أو وقعوا صاحبتنا في القصة. أتعلم أقول لأ، أقول لأ في الوقت اللي ينفع أقول فيه لأ، أكون باقول لأ بذكاء، وبلاش شعور بالذنب. أصل أنا لو قُلت لأ عيالي هيزعلوا، حرام، أصل مش عارفة إيه، لأ. في ناس لمّا بتقول لأ بتبقى فاكرة إن هي كده غلط، وإن أنا لازم أقول على طول حاضر وطيب وماشي ونعم. لأ، أنا لازم أتعلم أقول لأ. أنا مثلًا النهارده عندي يوم معين، جه واحد طلب مني حاجة، صحابي، أهلي، عيالي، جوزي، لأ مش هينفع النهارده، أنا فعلًا مش قادرة، وأقول كده وأنا من جوايا فعلًا أنا مش قادرة. طيب حد عايز يتدخل في حياتي أو يعمل حاجة ممكن تأذيني نفسيًا، لأ، أنا حطيت حدود، ما ينفعش تتدخل. حاجة هاعملها هاجي على نفسي فيها، لأ. حاجة أنا مش عايزة أعملها، لإن في ستات كتير أوي بتعمل حاجات هي مش عايزة تعملها، عشان بس ما تقولش لأ، فإيه، أنا هاجي على نفسي. لأ، ما تجيش على نفسِك، ما تعمليش زي صاحبتنا اللي وقعت. رابع نقطة دي أنا شايفاها مهمة جدًا، يبقى عندِك استقلال ذهني واستقلال مادي. استقلال مادي دي عارفينها، يعني يبقى عندي فلوسي الخاصة بيّا، ما حدش يقول لي أعمل إيه وما أعملش إيه، ما حدش يقول لي أنا مش هينفع أو أنا بابقى نفسي في حاجة ما حدش عايز يدّيني، الاستقلال المادي معروف. طب إيه الاستقلال الذهني؟ الاستقلال الذهني يعني أنا قراري من دماغي، بمعنى في ستات كتير أوي بتعتمد على قراراتها من أهلها، من صحابها، من جوزها، ما بتحطش اعتبار لنفسها. فأنا لمّا يبقى عندي استقلال ذهني وأنا باخد القرار بنفسي، ما حدش ليه تأثير على القرار، أو أنا باخد قرار وأنا راضية عنه 100%، لإن إحنا بناخد قرارات بناء على مشاعرنا، مشاعر اللي حوالينا، ظروف اللي حوالينا، ما باخدش قرار بناء على مُخّي، على استقلالي. يعني أنا مثلًا آآ عايزة أعمل حاجة لنفسي، مثلًا عايزة أجيب شقة لنفسي أو أجيب أرض لنفسي أو عايزة أعمل business لنفسي. ييجي جوزي يقول لي: "لأ، إحنا مش هينفع تعملي business لنفسِك، أنتِ كده مش هتبقي فاضية للعيال، أنتِ مش عارفة الفلوس هتأثّر معانا، أنتِ أنتِ مش صغيّرة." في ستات تحاول تعمل business مثلًا متأخّر في السِن، يقول لها: "أنتِ كبيرة على الموضوع ده، أنتِ خلاص اللي زيِّك طلعوا على المعاش." حاجات كده تقطّم، فهي تقوم بقى طيب والله هو عنده حق، أنا مش هاعمل كده. لأ طبعًا. فين بقى أنتِ القرار أنتِ اللي هتاخديه، أنتِ اللي هتتحمّلي نتايجه، سواء نتايجه سلبية أو نتايجه إيجابية. فخلّي عندنا استقلال ذهني، ما حدّش يقول لي أعمل إيه وما أعملش إيه. يبقى أنا عندي فكرة، في ناس بتحتاج مُرشِد أو حد يقول لي مثلًا أنتِ لو أخدتِ الخطوة دي آآ هيبقى في كذا، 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 كذا نتايج حلوة، وهيبقى في كذا، كذا، كذا نتايج وِحشة. حد يكون برّه الصورة يساعدني، بس أنا عندي القرار، أنا عندي القرار، أنا عندي الأفكار، أنا عندي الأفكار. لكن حد يقول لي أعمل إيه، ما أعملش إيه، أنتِ كده مش هتبقي سِت قادرة، أنتِ هتبقي سِت إيه، بطّة. آخر حاجة وهي دي اللي خلّتني أقول الحلقة دي، أكون أنا اللي باتسند على نَفْسي، يعني أنا أكون مَسند نَفْسي. بمعنى في ستات كتيرة بتبقى مستنية تتسند على جوزها، على عيالها، عيلتها، صحابها، عايزة تتسند على أي حد، المهم إيه، يبقى في حد بيسندها. بس الست الجدعة القادرة هي اللي تتسند على أولًا ربنا، ثانيًا نَفْسها. أول مشكلة تُقع فيها تجري على عقلها، تجري على مُخّها، ثقافتها، إمكانياتها، هي هتعرف تحلّها. أنا عندي سَنَد هو نَفْسي، ودي من أكبر وأهم النُقط اللي أي سِت لازم تكون
عندها. ما تتسنيش على حد، محدش هينفعك. لما تقعي محدش هينفعك غير صحتك، فلوسك، نفسك، ربنا. لكن تبقي مستنية وتتعشمي في حد، أنا آسفة أقولك إن كل ده مش حقيقي. لو في ناس وقفوا جنبك تمام، حلو، جميل، لكن الأساسي أنا بعرف أتصرف، شكرا، أنا هعرف أتسند على نفسي، لكن أنا مش عايزة حد. آخر حاجة في الحلقة أحب أقولها، أنا مش بشجع الستات إن هي يعني تبقى قادرة ومفترية بجد، لأ، بس الست عشان تقدر تدي هي محتاجة تبقى قوية. ما ينفعش الكوباية الفاضية تروي عطشان، لازم تتملي، لازم تبقى قادرة وقوية عشان تقدر تدي. الست الضعيفة عمرها ما هتدي، عمرها ما هتطلع جيل قوي وهتطلع عيال كويسة، ولا هتقدر تقف جنب عيالها ولا أهلها ولا أصحابها ولا جوزها. عشان كده انتي محتاجة تكوني قوية، قادرة، جدعة. جدعة صح، مش جدعة بالقول القديم اللي أهالينا كانت تقولك خليكي دايما تعالي على نفسك، والست تخلي بالها مش عارفة من عيالها وجوزها وتموت هي في سبيل العالم. ده جميل بس مش دي الجدعنة الحقيقية. الجدعنة الحقيقية إن أنا أبقى قادرة أقف جنب اللي حواليا، ويوم ما أقع أبقى أنا سند لنفسي. ناس سندتني ماشي، لكن أنا هكون سند لنفسي، لأن من الملاحظ إن محدش بقى بينفع حد. شكرا.